في قناة فاتي ديليس. كما صارت عادة كلكم تسناو واش رايحة دير لنا اليوم فاتي ديليس. اليوم يعني قررت ندير لكم اون غوسيت اللي كلكم تحبوها، اللي هي لا غوسيت تاع لا بات ا كرواسون. اذا تبعوني نوريكم المقادير تاعها. الو واش يلزمنا بور لا بات ا كرواسون؟ عندكم هنايا 500 غرام فارينه توت يوزاج، مي لازم تكون نون بلانشي يعني ما تكونش بيضه. عندكم 260 غرام حليب يكون بارد بيان سور، وعندكم هنايا 60 غرام سكر كريستاليزي. عندكم هنايا 20 غرام لا ليفور انستانتاني، ولا عندكم لا ليفور فريش سي انكور ميو. عندكم هنايا 12 غرام تاع الملح، 100 غرام تاع زبده ماشي مارغرين، دونك لازم ديروا زبده دو بريفيرونس. اي بور لو فeuilletage جبت لكم هاد لا مارغرين اللي هي صالحه تنتباع عندكم 3 سورت دو مارغرين دو فeuilletage في الجزائر. دونك عندكم صالحه، فرح و لا باريزيان. دونك انا هنايا ما حبيتش ندير لكم، هنا في كندا عندنا لو بور، سي ان بور دو، فري بور دو اللي نديروه في لو كرواسون. دونك جو بريفيري ندير لكم لو كرواسون بهاد لا بات كرواسون، حبيت نديرها لكم بهاد لا مارغرين. دونك شحال يلزمنا؟ يلزمنا 250 غرام مارغرين. دونك توجور vous prenez la moitié de la farine. دونك باغ اكزومبل لا عندنا هنايا 500 غرام فارينه، توجور ناخذوا النص تاعها اللي هي 250 غرام. لا ديروا كيلو تاع فارينه ديروا 500 غرام تاع مارغرين، يعني هذه قاعده تحفظوها. توجور on prend toujours la moitié de la farine. دونك فوالا. وحبيت برك نذكركم، لا حبيتو تشمخوا لا بات كرواسون ديالكم بالماء، لازم الوغ تزيدوا لها 30 غرام ولا 40 غرام تاع لو لي اون بودر. انا كي ما عنديش لو لي اون بودر الوغ نشمخ لا بات ديالي بالحليب. فوالا. دونك نبداو في تحضير هاد العجينه. الوغ ناخذوا لا فارين هذيك 500 غرام. دونك هاد لا بات كرواسون de préférence allez تعجنوها باليد، ما تعجنوهاش بلا ماشين ou le pétrin, parce que ça peut esquinter votre pétrin. C'est une pâte qui est un petit peu dure, hein? Donc de préférence عجنوها باليد c'est mieux. donc عندنا هنايا لا فارين، نزيدوا لها الملح هايليك، نزيدوا لها لو سكر هايليك، نخلطوها كامل هكذا. نزيدوا لا ليفور. فوالا. لا عندكم لا ليفور انستونطاني تكون شويه خشينه، دونك دو بريفيرونس ديروها في شويه تاع حليب يكون دافي وشويه سكر باش تذوب لكم لداخل، باش تخلطوها داخل لا فارين. نخلطوا كامل هكذا، نخلطوا كامل لي زانغريديون سيك. نزيدوا لو بور 100 غرام دو بور. دونك faut qu'on ماركسيو كامل هاد لو بور مع لا فارين. فوالا هايليك هايليك، دخل كامل لو بور. تحسوا بلي لو بور سي بون، ماناش نحسوا به يعني، ميلاقش يبان لنا يدخل لنا كامل في لا فارين هكذا، و بيان ماركسي هكذايا. فوالا هيك. فوالا خاصكش نشوف البور ماهوش يبان لي بزاف. دونك تخلي كامل الفارينه. نبداو دوكا نشمخوها بالحليب. كما قلت لكم الا يكون بارد ما يكونش سخون. فوالا سا ديبون لا فارين، كاين لا فارين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. دونك حنايا درنا 260 غرام ونشوفوا لا خاص نزيدو شويه. مي لا بات كرواسون ما ينقص تجي فريمون جاريه، داك تجي شويه شاده روحها، ما ينقص تجي جاريه. الوغ كيما راكم تشوفوا لا بات تاعي تخصت شويه باش تتلمد هايليك، مازالها كاينه فارين شويه راهي ناشفه. دونك شوفوا شحال نزيد لها، نزيد لها جوست عبر تاع 4 كويار ا سوب دو لي.
دونك ما نزيدلهاش بزاف كيما قلت لكم، ما يليقش تجيكم جاريه لاباط. يفون نزيدو غير بالعقل ولا نجريوها. نخلط هذيك نخلطوها قبل ومن بعد نعجنوها. انا جو سونك لاباط ديالي سي بون، هاي مليحه، ما نزيدلهاش. طمت لي كامل، ما نزيدلهاش. الوغ هاي لاباط تاعنا لميتها. دونك كيما قلت لكم زدت لها غير شويه تاع الحليب. هادوك لي 4 كويير هادوك ان بوبري ما درتهمش كامل، دونك تقدروا تزيدوا برك 2 كويير ا سوب تاع الحليب. دونك اون فارين لو بلان دو ترافاي. الا تنعجن لاباط كرواسون، الا تنعجن تري بيان، تحب العجين. دونك نعجنوها، فوالا نعجنوها تري بيان حتى تحسوا بلاباط تاعكم الي فريمون ليس، لا تكون ليس. فوالا دونك ما تخلوها تخمر ما والو، غير تخلطوها، ديروها تنعجن ديريكتومون، مايلاقش نخلوها تخمر. فوالا نعجنها هكذا. دونك اللي عندها الماشين ا بان باغ اكزومبل تقدر تعجنها في لا ماشين ا بان، مي لا ماشين مي لو بيتران يعني ننصحكم ما ديروهاش في لو بيتران باسكو راح يفسد لكم، باسكو هاد لاباط هادية راهي شويه يابسه، ماشي كيما لاباط ا بريوش. فوالا دونك اون سو بودر دو طون ان طون هكذا ليجيرمون. فوالا عجنوها بيان كوم يلفو، بوبخي عجنوها واحد 20 دقيقه هكذاك، تحسوا بلاباط تاعي ليس، التكستور تاعها تتبدل كتنعجن مليح. الوغ هايليك لاباط عجنتها، راكم تشوفوا لا تكستور تاعها راهي فريمون ليس طريه. دونك راهي نديرو لها لو فيتاج لي تور جو دير. دونك لاباط كرواسون شحال يليق لها لي تور، سوا ديرو 3 تور سامبل، دوك نوريكم وشنو هو لو سامبل، سوا ديرو ان تور دوبل ان تور سامبل، يعني ما ديروش فوق هادو، يليق لها 3 با بلوس، سوا 3 سامبل ولا 1 سامبل et un double, parce que un double c'est l'équivalent à 2 simples. Donc la margarine انايا خديت 250 غرام، كيما هذه تاع صالحه ولا لا باريزيان ولا فرح جايه شويه يابسه. دونك كيفاش ديروها؟ تاخذوا باغ اكزومبل 250 غرام توزنوهم، تحطوا شويه، ديروه شويه في الميكرووند جوست باش يولي لكم شويه، تقدروا ديروا له هكذايا باغ اكزومبل اون لا بلاتي افيك ان بولو. Donc, dire à peu près 20 secondes, pas plus. 15 à 20 secondes sur le micro-ondes. Donc, mettons dans un papier on forme un carré. On tape le rouleau comme ça. On forme un carré. Donc, on fait un petit carré. Il y a un petit carré. Donc, voilà. Nous allons le tourage de la pâte. Alors, on farine le plan du travail. Voilà. Parce que la pâte تمشينا très bien. Donc, نحلوها بالطول. Voilà. نحلوها هكذا بالطول. Voilà. نحلوها قسمة نحطو d'abord notre carré تاع la margarine. هاك. Voilà. Donc, comme un rectangle, un petit rectangle. Voilà, comme tu vois, un petit rectangle. Donc, نحط le carré ديالي هاوليك لا تقيسو بس ما نديروها هكذايا. دونك نحط لو كاري ديالي تاع لا مارغرين. فوالا دونك ماذا بكم يعني قبل ما تبداو ديروا لنا لا مارغرين
كي ديروها هكذايا كوم ان بتي كاري، حطوها واحد 10 مينوت في الفريغو اون اتوندون كو تبداو لو توراج. فوالا دونك جو لو بلاس ايسي هايليك بلاصيتو هنا. نجيب لوطخ مواتيي تاع لاباط نجيبها هي هنا لعندي اي جو شود كامل لي بور كامل نسوديهم. فوالا سوديت هاد لي بور وسوديت هاد لو بور اللي منا واللي منا بيان سور. هاوليك نغلقهم كامل ومن بعد ندور لاباط تاعي هكذا. دونك هنا نبدا لو توراج ديالي. اون فارين بيان سور ان بو لو بلان دو طرافاي ونبداو افون ما تروحوش ديريكتومون هكا بالغولو. دونك essayez de parpiller comme ça la margarine partout هكذا باش ما تخرج لكمش. فوالا نديرها كامل هكذايا قبل باش نبدا نحل الغط ديالي. فوالا تشوفوا. دونك هنا نبدا نحل. فوالا توجور نروح هاك وهاك. هاك نجي هاك ونروح هاك. دونك انا توجور لاباط ديالي تروح للطول ما تروحليش ني العظم ني والو. تقدروا تحلوها بالعظم مي هكذايا دو فاصون هكذا. دونك هايليك دونك نحلها قسما. نقدر ندير ان تور سامبل دونك اون فارين دو طون ان طون. فوالا دونك اذا خديتيني يبوند فريمون مسقمه. فوالا هايليك كما راكم تشوفوا. جيسبر راكم تتبعوني. هايليك الطبق تاعي راني نحلها. فوالا البور يعني لا مارغرين بلوتو ما خرجتش. هايديك راكم تشوفوا ما خرجتش كامل لا مارغرين. دونك سي اون بون اسي باش ندير ان تور سامبل. دونك سي كوا لو تور سامبل؟ لو تور سامبل هاوليك نقسم لاباط ديالي اون 3 بارتي. دونك نجيبها هكذا هايليك. دونك نجيب لو كوان مع البور هايليك نشوفوا. ومن بعد نجيب لوطخ بارتي هايليك نسقموها بيان كوم يلفو كوم سا. نجي دغوات دونك نجيبها لعندي هايليك راكم تشوفوا. فوالا دونك لاباط تاعنا درناها قسمناها اون 3 بارتي ايغال. دونك سا سكون ابيل ان تور سامبل. نعاود نحلها لكم وتشوفوا. ان تور سامبل سي سا. حديت لاباط ديالي كامل بالطول. دونك جبتها قسمتها على 3. فوالا هايليك ونزيد لوطخ بارتي نجيبو لعندي مي الا تلحقوا لو كوان مع لو كوان هنايا. فوالا دونك هايليك لاباط ديالي هايليك درتها اون 3 فوا بلوتو اون 3 بارتي ايغال. دونك نزيد نحلها تاني بالطول كيما قبيله مي ماشي هكذايا ونجوز الغولو. نو يفوك جو تورن ما بات كوم سا. يفوك نجيب دي كوتي لي محلولين والكوتي لي محلول هنا لعندي. الا كنجيبو لعندي نجيبو لعندي باش نزيد نحل لاباط ديالي. فوالا هايليك نزيد نحلها انكور اون فوا بالطول كيما قبيلات. Et je farine de temps en temps bien sûr le plan du travail غير شويه باش لاباط تاعنا تزلق تمشي ما تلصقش مع لو بلان دو طرافاي. هايليك هنا دوكا نحلها تاني طويله قسما نقدر ندير ان تور دوبل ولا تقدروا تزيدوا ان تور سامبل كيما قلت لكم. سوا ديروا 3 تور سامبل سوا ديروا ان دوبل اي ان سامبل. انايا نديرها لكم للدوب باش نوري لكم لو دوب كيفاش عامل. Pourquoi on fait un double? Un double c'est pour
c'est-à-dire باش نخفوا نديروا لو توراج تاع لاباط ديالنا سا راكورسي باش نديروا لو توراج تاع لاباط مي الا حبيتو ديروا 3 تور سامبل ديروا 3 تور سامبل فوالا دونك جوسكا بريزون لا مارغارين ديالنا ما خرجتش الا تكون لا كونسيستانس تاع لاباط لا مارغارين ديالكم ولا كونسيستانس تاع لاباط يكونوا كيف كيف لا درتو لاباط تاعكم تكون سادير طريه بزاف ولا مارغارين تاعكم يكون يابس الوغ رايح يتقبلكم لاباط ويخرج دونك الا تكون لا مارغارين تكون كيف كيف مع تاع لاباط فوالا هيك je vais fariner un tout petit peu le plan du travail voilà هيك نشوفوا تحبوها البوند كيف يعني كيف العرض ماشي جهه رقيقه وجهه عريضه لا تكون كيف هايديك كيما راكم تشوفوا نزيد نحلها شويه باش ما يجينيش لو دوبل خشين voilà c'est bon pour moi je vois que la pâte elle est bonne voilà comme تشوفوها شحال طويله donc le tour double c'est quoi نقسم la pâte تاعي en 4 fois hein donc نجيب une partie هنا نوريكم هايديك كي يكون كيف نجيب لوطر بارتي هنا فوالا هايدي كيفاش تجيكم la pâte voilà je vais vous montrer avec تخلو juste un petit vide هنايا باش la pâte ما تجيكمش معبنه donc تخلو un petit vide un petit vide ici هاوليك كم تشوفوا دونك هكذا نزيد نقلبها هكذايا voilà donc ça ce qu'on appelle un tour double نعاودها لكم voilà كيفاش درت جبت les deux extrémités de la pâte vers le milieu هاوليك وخليت un petit espace في الوسط باش نعاود نقلب لا pâte en deux تاني donc on ramène les deux extrémités de la pâte vers le milieu ونزيد نقلبها هكذايا donc ça voilà donc ça ce qu'on appelle un tour double donc maintenant notre pâte à croissant c'est bon on a fini donc درت لها le tourage تاعها درت لها un simple et un double donc واش نديرو دوكا نديروها dans un plastique نغلفوها ونديروها في الفريغو jusqu'à le lendemain par exemple لا درتوها في الليل ديروها في البلاستيك وديروها في الفريغو jusqu'à le lendemain تخدموها وإلا درتوها الصباح ديروها par exemple مع الحشيه باسكو لا باطا كرواسون إلا تريح تخلوها تريح وتخلوها تخمر شويه تنتفخ لكم vous allez avoir un très bon résultat donc ما تخدموهاش تمتم يفوك تريح لا باطا كرواسون دونك كما قلت لكم لا درتوها في الليل خلوها حتى الصباح في الفريغو غلفوها بيان بلو بلاستيك خلوها حتى الصباح نوضو الصباح تلقوها ديجا انتفخت بداو تخدموا فيها وإلا درتوها الصباح ديروها مع الحشيه دونك هذه دوكا نديرها dans un plastique et je vais la laisser dans le frigo jusqu'à le lendemain inchallah نوريكم كيفاش نديرو دي كرواسون j'espère que فهمتوا et pour la pâte à croissant حبيت نذكركم تاني الا حبيتوا ديروا l'amélioration تقدروا ديروا à peu près pour 500 غرام de farine ديروا à peu près 5 غرام d'amélioration يعني المحسن يقولوا له المحسن بالعربيه دونك تقدروا تزيدوا له 5 غرام d'amélioration داخل la farine ça va donner encore plus de légèreté à votre croissant ou تاني نفخروا لكم très bien في le four donc mais c'est pas obligatoire mais c'est mieux de rajouter encore 5 grammes d'amélioration donc هذه نغلفوها ونديروها في الفريغو
اذا اخواتي فوالا نوتخ بات كرواسون اللي درناها انصامبل كملناها. غلفتها دونك نديرها في داخل الفريغو نخليها ترتاح. هذه هي. حبيت نذكركم يعني جوست ان بوين، يعني الا كنديروا لا بات كرواسون ديالكم اون ايتي دو بريفيرونس ديروا لا فارين داخل لو كونجيل تبرد. خلوها داخل الكونجيل ما يصيرلها والو. كي تحبوا ديروا لا بات راح تعاونكم مليح، لو بور ما رايحش يخرج لكم. سي سا. دونك نتمنى ان شاء الله يعني تكونوا فهمتوا وتكونوا تبعتوا المراحل اللي درتهم تاع لو توراج. يعني اذا كاش ما عندكم دي كيستيون ولا يا با بروبليم خلوهم لي في لو كومونتير اي موا جو في ريبوندر. الوغ ما عليا نقول لكم بقاو على خير، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر اللي هو لي كرواسون. اذا الى اللقاء.